السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اعزائي المشاهدين، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد المشكل ديال الكريدي، وهذا المشكل هذا كيخصني انا شخصيا. هذه تقريبا واحد المدة في الاخر ديال 2019 خديت واحد الكريدي ديال l'appartement، ومن هاد المدة هذه حياتي تقلبات كلها مشاكل، ما بقات حتى شي حاجة فيها البركة. البركة كاينه في المشاكل، كل تنخرج من مشكل تنطيح في مشكل، من مشكل لمشكل تصف تقاضيت. بالنسبة للفلوس ما بقاش فيهم البركة نهائيا، لقيت راسي غارقة كريديات، هذا يسال هذا يسال هذا يسال، وال salaire ما فيه بركة. الله يخليكم، انا اليوم جيت نشارك معكم هذه القضية هذه، بغيت نصيحة، اشنو المعمول، اشنو ندير باش نخرج من هذه الازمة هذه، لان صراحة عييت مليت من كثرة المشاكل والدرهم ما كاين.